مرحبا بكم في جدة. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. هل هناك أحد يجلس بجانبك؟ لا، تفضل. شكرا. كيف حالك؟ الحمد لله، أنا بخير. وأنت؟ أنا بخير، الحمد لله. ما اسمك؟ اسمي برجر. وأنت؟ أنا نخل. من أين أنت؟ أنا من ألمانيا. هل تحب السفر؟ نعم، أحب أن أسافر كثيرا. ما هي البلدان التي زرتها؟ زرت الصين وأمريكا، وأنا الآن في السعودية. هل هذه أول مرة تزور السعودية؟ لا، إنها المرة الثانية. حقاً؟ أين ذهبت في السعودية؟ ذهبت إلى الرياض ومكة والمدينة. هل أتيت إلى جدة للسياحة أم للعمل؟ أتيت للسياحة. هل هناك أماكن تريد زيارتها هنا؟ نعم، أريد زيارة البلد. إنه مكان جميل. أنت تتحدث اللغة العربية بطلاقة. شكراً لك. منذ متى وأنت تتعلم اللغة العربية؟ منذ 3 سنوات. هل لديك أصدقاء عرب؟ نعم، سيأتي صديقي إلى هنا بعد قليل. حسناً، يجب أن أذهب الآن. تشرفت بلقائك. وأنا أيضاً تشرفت بلقائك. مع السلامة. مع السلامة. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. في أحد جالس جنبك؟ لا، أتفضل. شكراً. كيف حالك؟ الحمد لله، بخير. وإنت؟ أنا بخير، الحمد لله. إيش اسمك؟ اسمي برجر. وإنت؟ أنا فنجان. إنت من فين؟ أنا من ألمانيا. تحب السفر؟ إيوة، مرة أحب أسافر. إيش البلدان اللي رحتها؟ رحت الصين وأمريكا، ودحين أنا في السعودية. هذه أول مرة تزور السعودية؟ لا، تاني مرة. من جد؟ فين رحت في السعودية؟ رحت الرياض ومكة والمدينة. جيت جدة سياحة ولا شغل؟ سياحة. في أماكن تبغى تروحها هنا؟ إيوة، أبغى أروح البلد. البلد مكان حلو. أنت تتكلم عربي كويس، ما شاء الله. شكراً. من متى وأنت تتعلم عربي؟ من 3 سنين. عندك أصحاب عرب؟ إيوة، حيجي صاحبي هنا بعد شوية. طيب، لازم أروح دحين. أتشرفنا. الشرف لي. مع السلامة. مع السلامة. كيف حالك؟ كيف حالك؟ How are you؟ بخير. بخير. Good. ما اسمك؟ إيش اسمك؟ What's your name؟ من أين أنت؟ أنت من فين؟ Where are you from؟ أين ذهبت؟ فين رحت؟ Where did you go؟ أريد. أبغى. I want. منذ متى؟ من متى؟
since when. تشرفت بلقائك. اتشرفنا. nice to meet you.